الاخوان جربه تتكون في الغنم كيف ما كتلاحظوا. طريقه العلاج اللي كنديروا، كنجيبوا ليها يعني كنديروا حنا الزيت المحروقه الصراحه. كاين عده طرق باش كنعالجوهم. كاينه الطريقة اللي ذكرنا في الفيديو السابق، كنديروا ليها يعني واحد شوية ديال الكربون، واحد شوية ديال الكبريت عفوا، وسميتو هو وزيت العود، وكندهنوهم. حنا كنديروا لها الزيت المحروقه هكا، وان شاء الله تعالى غادي نشاركوا معكم النتيجة باذن الله. شوف قشوشه، دوري شوف قشوش. ايوا هاش الحمد لله. غير هذوك جوج بلايص اللي فيها وكنرسموها بعد ما درنا لها واحد التلقيحات، والله يدير الخير. فيها شي ضربه ديال الجبر هادو. ايوا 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 تلاقاو ديال الخير.